بسم الله جل وقد سما وأبدل حمدا إذ ضمائر السما وأسلم تسليما كثيرا وأصلي صلاة تملأ الأرض والسماء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الرئيس المحترم وأساتذة الكرام وإخواني الأعزاء، نجتمع اليوم لنتذكر يوما عظيما في تاريخنا وهو يوم 14 من أغسطس وسنة 1947 للميلاد. ففي هذا اليوم قامت دولة إسلامية مستقلة وهي باكستان. إن هذا اليوم ليس للاحتفال فقط بل هو يوم للشكر وتذكر تضحيات وتجديد العهد، فقد حصلنا على الحرية بعد جهاد طويل وتضحيات كبيرة وبعد آلام الحجرة وفراق البيوت والأموال. ولا ننسى دور القائد الأعزب محمد علي جناح رحمه الله الذي وحد المسلمين بحكمته وقيادته حتى نالوا فضلا مستقلا. ولا ننسى دور العلامة محمد إقبال رحمه الله الذي أيقظ في قلوب المسلمين ووجههم إلى حلم وطن مستقل. وكان لعلمائنا الكرام دور مهم في قيام باكستان، منهم مولانا شفيع أحمد عثماني رحمه الله ومولانا زفر أحمد عثماني رحمه الله، فقد خدموا حركة الحرية وساهموا في قيام باكستان. أيها الأحبة، إن باكستان أمانة عظيمة وصلت إلينا بتضحيات آبائنا وأجدادنا، فعلينا أن نحافظ عليها وأن نطلب العلم ونحسن أخلاقنا ونحترم القانون وننشر الوحدة والمحبة بين أبناء وطننا. فلنعاهد جميعا أن نعمل من أجل تقدم باكستان وأن نحافظ على وحدتها وسلامتها، ولا ننسى أبدا تضحيات آبائنا وأجدادنا. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.